السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان خيني خنا فودا في هيرومني هدو تكاتي جرا. زمان إرجم ربي خيس صلى الله عليه وسلم حلال دلقون سلبادا حرام دلقون قرول فاتادا. زمان خيني خنا مو فعلا سني حلال دلقون الفاتادا حرام دلقون مو سلبادا جيجول. مي حديثتكو هاوجلالو عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس الممالك كجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالباءة غاف فونو أكمت أكا هورت بلتي تيني هورتو دندنيو يوخا هذا منا تيني هورتو أكانو تدندنيو خانو غرسو تريه جيرغم ربي صلى الله عليه وسلم درجة جيسا حالة هاني جرانين جيجولا خانو غرسو تريه ججبات دا چراكا دا جي خانو غرسو تريه جيجولا وينهى عن التبتل نمني توك فود أمالت أكلمة جلسيتاو هيروم أمالت أكلمة جلسيتاو را ندوركي يجي أماس نحيا شديدا دوركا جبارا دوركي يجي نو سونيرمني يخاو سنفوني أكلمة جلجيتما نينجرا دجي خطاو جيجون فكينياف يرو مرتايتا كاف تاو دندها نامي توكو يخا هاقم بروسيس واتا كتا ممجي فردو جير تاو دندها ولكن زلالمت أن فودو يخاو زلالمت أن هيرو مجيء مرتفعو الراد أوركيجة شو درجة ربي صلى الله عليه وسلم إنه ما هو حديث ما أنا كان خيسة حديث برا خيسة مال جاء أنا أصلي أنين صلاة وأنام نلين الرفع وأصوم وأفطر نين صومنا لنين فرا للا وأتزوج النساء دبرتي لنين فولا فمن رغب عن سنتي فليس مني namni sunnaati irraa fagaate narraa himiti jechuudha. Sababni isaa namni ergama rabbiitti amanee isa jala deeme qaalii isaa godha jechuudha. Waman ata'a Allaha wa ata'a ar-rasuula. Qaalii rabbii godhu qabaa jechuudha. Wa in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uuni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yoo dhugumaan ka rabbi jaalattan taatan na hordofaa je'iin gaafa san rabbi illee isin jaalata dilii teessanillee إيسينيف أرارما هاجي جيتشولا ربي سبحانه وتعالى سنيف ويقول تزوجوا الولود الودود إسي تديسو تجالل بيتو فوداهي خنون جو تريجي لا أنس يروهم يجول فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة أني إسنينين أمتا أنبيوتا ندورة دبرانيتي آدرداني جيجول أماني صفي ورى جنتا باين نيسيدا صفي دبا في جدامي سنرى صفي سديتم فأمتا النبي محمد جيجول سنيفو فودا في هيرومني وانرقم ربي صلى الله عليه وسلم حس عليها إرتي نما خاصاتوري إرتي خاصاتو ريجول زمن صحابوتا خيسله زمن عمر زمن عثمان فا خيسله موتمان درغغي سفودو بربادو خفوسسو تريجول ولك به اكاسي يجول يا معشر الشباب من استطاع منكم الباعة فليتزوج نمني هرتو دنده يقابل فتو دنده حافودو هي جيجة رقم ربي صلى الله عليه وسلم سنيفو فوردي يوخاو هيرومني سدين كينيا خشدي بكا قدا قبا نمني تراقته حقا دندهوتي افججيره بولتي جارته حرام الراتي فمو دندهو قبان نسياتينيا الراتي ججولا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.